أهلين. كل شيء تمام؟ الحمد لله كثير كاميرات انضغطت يلا. مش قادر. شيل الكاميرات؟ ايه كيف بدنا نصور؟ وانا اسبل خلق الله بعت بيت قدس ونقلت حرم الله. انت كلك على بعضك ليش بتتعلق اصلا؟ شباب جديد كيفك؟ منيح. كيف أنت؟ ماشي الحال. اولا مبروك الالبوم. بارك فيك. كيف النفسية من بعد الالبوم؟ الحمد لله. كيف الريسبشن تبع الالبوم؟ والله بيقولوا منيح، يعني في ناس حبيبته في ناس مش حبيبته، في زي ألبوم. بدك تحكي شيء عن الصمت اللي اتهموك فيه؟ أنا بالعكس هاي نزلت ألبوم، ما هو إذا حكى الواح بيقولوا حكى الواح، إذا ما حكى الواح بيقولوا ما حكى. بس ما مش اتهموني، ومين هم بعدين اللي اتهموني أنت الثاني؟ محكمة الجنايات مين؟ طب هم إيش سووا برضه يعني؟ وبعدين مين أنا؟ مين أنا اللي سكتت عن إيش؟ وسكتت عنه قدام مين؟ ولو حكيت كان إيش حكيت؟ كان يعني هيك هو شيء عجيب. نتائج السوشيال ميديا، زيادة السوشيال ميديا بتخرب عقول الأطفال. لازم يصيروا أكثر يلعبوا رياضة، يفطروا بموز هيك. بعد إن أنا ما زبطت وصارت الأحداث، وكشاب فلسطيني يعبر عن نفسه عبرت عن نفسي بهذه الأغنية. معناها مكتوب قبل 3 سنين، لأنه برضه كان في حرب على غزة، وبرضه كان كل الأخبار بيحكوا عنه، وبرضه كان في مظاهرات في لندن ونيويورك وباريس. بس الناس بتنسى، تروح تلتهي بأشياء تانية. بس إحنا بننساش بسرعة كثير كمجتمع. نفقد املنا في الحياة حتى لو معانا فاتحة رحم الله. يا هو الحيدر والخيبر والنصر المبين يا هو القارع. هو السلطان في مملكة الغناء العربي ولا منافس. رحبوا معي بسلطان الطرب. مع ثوفان عاوز المروان، هذا أولاً. وإحنا طبعاً قبل الأحداث يعني سجلناها. واللي هي لما صار معنا القصة هاي في مصر بتاعت النقابة والأبصر إيش، فالكلمة اللي أجت معي هي اللي توصف هذه الحالة من الفضيحة. مثلاً إذا بتكتب على الأخبار على جوجل فضيحة شاب جديد بتطلع لك. أنا حسيتها أكثر طوفان من وجع الراس والناس بتحكي كثير. فبس بما انه يعني اثر علينا فغنينا عنه، لانه احنا عندنا ميكروفونات واغاني نحكي راينا باللي بيصير معنا يعني. فسميناه طافان يا مروان. زعلوا يا حرام، الشعب المصري بيزعلوا مني صايرين، بس بنحبهم احنا. ضرب الحبيب زبيب زي ما بقول لك يعني. انت العتاب على قد المحبه، هم عشان هيك عشان بيحبونا كثير بيعاتبونا كثير. فان شاء الله خير. موجة بالكومنتات اجت سلبية. احنا بنشجع كل حدا يعبر عن حاله يعني. اصلا ايش اسمها منصات التواصل الاجتماعي؟ عشان الناس تتواصل يعني. فاحنا بنعطيهم ألبوم، اللي مش عاجبه يعني ما يحكي انه اهلا وسهلا، بالعكس يعني ما عندناش مشكله مع الشخص احنا. بس عاد ما شفتش انا كومنتات سلبيه، وين شفتها هاي؟ غنت املت لي جيب خبز جيب فوت على المخبز حملت معي جيب طخيت في السما طلقت نين تالت شفت حوالي لقيت كل حد شارد جبت على القدس شفتني جندية شرطي تغني لنا اغنية عملت حالة نوى مش سامع عشان تعرف اني لا اساوم تك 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 ترك تك. ابني بلعب احسن من ابنك. شو رايك بهاي الاغنية؟ احلى غنية اللي عندي هلا معلق عليها. هي اسمع لطيفة يعني بتخليك تضحك. هو بخبرك قصة في طريقة سلسة حلوة بتعلق في الدين، وهو عاد شاطر بهدول الشغلات ما شاء الله عنه الزلمة. شكله المشروع الجاي جيزة يا ابو الدود، تتكاثر قبل ان تموت. يعني بعرفش بس انا بفكر راح اتجوز وانا صغير. ممكن هذا الفكر في هذا الاسبوع، فاهم؟ ما هو ابو الكرك دائما متردد، مش انه بس البلد عندنا فاهم تفهمهاش، فانت لما تكون في البلد دائما بتكون في تخبطات فكريه طول الوقت. تخبطات فكريه، اقتصاديه، زي اجتماعيه، زي شو اسمه، زي نادي اختراع لغه يا زلمه. فكر حالك لحالك مدرسه. ايه شو صار معك؟
ضيعتك ليه تقوم وجدتك وين ما تركتك في تترتب على أفعالك قصص لا تتحداني في مالك. كل اغانينا بتحكي عن كثير اشياء بالاخر، يعني كل واحد كيف بيسمع الاغنيه هو بيسمعها. ما بحبش اشرح انه انا كان قصدي هيك ولذلك حكيت هيك، وهذا مرات بحكي اشياء ما قصديش احكيها، كثير مرات بحكي اشياء مش لازم احكيها. بتعتبر انه مثلا هيك الموسيقى بتلعب دور ثقافيا؟ كل شيء بيلعب دور ثقافي، اي شيء نابع من البلد عندنا يلعب دور ثقافي، بس مش معروف ايش هو. يعني هل هي الموسيقى يعني مثلا تعبويه ابسط؟ هل هي موجهه للي برا البلد؟ ما اظنش. هل هي للي جوا البلد؟ بعرفش ايش الدور الثقافي بتلعب، بس في مكان ما في فضاء من الفضاءات مي موجوده تمثل نفسها بنفسها. فاقعد وغني وفليسقط كل شي ويسقط كل حد حك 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 وانت فليسقط يا نسيان. يسقط كل شيء وكل حدا. هيك الفكره كان يعني انه يسقط كل شيء وكل حدا بيحكي عن كل شيء في السقوط مع بعض. فك عني. مزبوط اني مطبع؟ طبعا الكل بيعرف، اسال امي. اصلا شاب جديد شين بيت جهاز الشباك. ايش السؤال؟ شو موقعه يعني هلا بالاحداث اللي عم تصير؟ هو السؤال اصلا مش لازم يكون موجود. بدي اعمل انا البوم يصف الاحداث، بقدرش. مين انا؟ هل الالبوم تاعي اي اهميه مقارنه بالاحداث؟ مش مهم. جعله يولع، جعله ينحرق في كندره. الاحداث ايش ضخم، حدث ضخم، حدث جلل، لا يمكن البني ادم تصور الشيء، لا يمكن الانسان وصف ايش بحس. فتقعد تحكي طب البومك كيف هذا؟ ما بعرفش، عادي البيو شو بعرفني، اسمع وطلع على الاحداث وشوف كيف بركب. بس هم الاثنين من نفس البلد بقدر اقول لك يعني. بس وهو اصلا البني ادم بتهبل على حاله انه بيحيا بسلام. طول عمره الدنيا حرب، خصوصا بلادنا، ولا عمره كانت بلادنا مش حرب. وبلادنا يعني بتقدر تحضر وضاح خنفر بيشرح لك عن اهميه فلسطين في انقلاب التواريخ، كيف كل حضاره تنتهي بمعركه. في يعني شعب عايش بتطاوش الناس عنده، فراعنه تطاوشوا مع البابليين عندنا، فيعني مش اول مره. لا احنا ولا جيراننا ولا غير. العراق طول عمرها حرب، سوريا طول عمرها حرب، احنا طول عمرنا حرب. الا اذا ما واحد بيعرفش شيء واول مره بشوف حرب فلا شك انه حينصدم. اخت العراق اخت لبنان اخت سوريا الاردن كويسه بس بتخوف مخابرات الاردن بتخدش مخدرات. الهدف نطلع اغاني حلوه ونضلنا متاكد نثبت وجود، في اثبات وجود بالاخر. ما فيش شيء اسمه حياه راب. في عندك حياه عدي، اذا بتحكي معي تسال محمد بقول لك حياه محمد. اما هل بنفوت محل بيكون كل شيء راب وهيك بيعمل؟ فيش هيك. بنفوت على الاستوديو بناكل فطور، بنفوت على الاستوديو بنسجل. اذا الشاب اللي بيسجل نعسان بينام. ما فيش، لا فيش، بعرفش الحلم الامريكي وين عايشينه العالم. ما فيش عنا. كلنا عادي، شباب عادي، كله بيشتغل، كله بتعب وبنغني على قد ما بنقدر يعني. بس في كمان اشياء جاي فتشبثوا.